مشتاق. الرأي حزورن زخبركم من زخبركن انقوا بسلام مساكم كنبلك نفتو دقيمنا سنسرعات مرنا فيلمي قوال في توراري كبابينا زجنو تقراواي زشتت تاريخا كيان أمساتانا ملج أبينو زرعي بغانقوا تقريني أستسرحة كيانتنا من أسات سلسة أوارح مجعليون زدقبلو فيلمنا قوال في توراري نمرنا نبزي مسينا زلنا دراسي فيلم قوال في توراري علي ملاقي دايركتر سكاي دافر بروديسورات دما يامي فيلم برودكشن كمون كوشا انترتينمنت على المغاري لذي ساعات نمسبال نفسنا مساهم حسبون لعولنا لنا خبر بالمسكن دور عمل زوجو ترتا كم زبطو تسفاس له مرسيات نازبنا حدا دمساوي روحت تسفاس لاسي نازبطو بتي تقوم دمسو تناي بوينا الفيلم كمي اللهم نقع ناوزي فيلم من رقم عبصحكم أنا درفي زغرولكم ناي أرتيست كياني تقرأ ناي إياسو برها كلا على الزروست تقرأ
كيدات وفي الشعب يتقدمك عالسمع بسعفن سرنا بخيون مركنو مدفع تلفزون تغطو من الشركة شمعو ويبعب دركو في قدرقيتو تقواساي تنفاس تحلم مسمساي وسيلي يقرب وين التقاليد أبو صنعت كنت شيح بالحاتو عرفنا أبرهين مصلحاتو خلنا نسكدلو نزللو لراحي يتكون
ملقيتا كحساي ودروميت تايبل أيتروين كيتولوا زرعي لبي نسالوا أيبل أزغا ولا با نايمراي عدل تزير طبعا قندما وشتو بتعمي عميق ناي موسيقى فقري ناي موسيقى طبب بالحي زلو جناح عبز قبويمو من البعض كتالي أبو بنو خينا نحجزوه نتابع عز قباء أنا نغلاي جزء حزري أزلقه بتعمز قررم سرع كلمة حزق ريبو نيرو بباري وزدر فزي زبر سلازوانا بزي حساي زي ولا نخوني خدمر بتعم عم تعتلو مالك سلازي ببزل لنا يحجزون تين إحنا نفتو كنا تقابلون أفتوم نتيجة دلت بسوزر خو بسبات المخون كله حجزناون على معي كوين سلنا رغو كن حجزوا يزقباء زبل ملقت بزكاة عمي خم حلال في اللي أنا بوجني من البعض أفتزل فرنا كنت بقول سنزل له قدمي بنزعل على أطول مالتي. على تعال صراحتنا كيتنا حتى ببعون بزكاة عمي خم حلال في اللي أبو استفل عليه مدرخات الدلت هو زلقمون حونا عركنا خعبز بويلكم هو زلقمون كامل بنا مسجنمو قبروها لتنكر أبغون خاينا على فتو حاسس نابلنا رخيبنا خن حق زي زقباء ناي مودات أبلغتنا أي غني نخبرت هابلنا أبوكم نسي الرأي كن كسرنا لما عندي وال في توراري بزبل رأسي دوغان قوات كرينيا سسرحم فيلم منا سنسرعات مرقة مسلات أبزي ترى نازل لمالتي زي فيلم وين ما تواصلوا دوغان قوات كرينيا تسرحيو ناستات سلسة أوارق ويكابول العلي تفضل ليس مويا في مقلوب أب كبابنا زلوا سكان تاريخا باهلا مننة النبابران ما حبرسنا مسألة تغيير سسرحم أب كبابنا زلوا سوق ما عموم كلتهم فلتتهم نقول لهم مسكين واحد اسمه لكم بلنا بمغزر تاعي زخبركم كفتاتنا مرها قبلنا بحيرنا سلز جمرنا قبل لحد زي نبلع سلزي نبر نمبر سلزي نمبر بكت زور بدلوات نيرنا لتوم بدلوات أسمحنا قل بغتتا جزيكم نمغتاب نعطي ناي مرة أسمع ساعات كنا سالتنا مالتي ونتي مرة مرها قبري ناي مسلات ما مستوها بكن أولد تلوس دخل حسكن نابزنا مدرك متى بغبري عدم كون نزي إسراح زي ليتن كثرن تخيمو بالنا أقوانا تاريخنا حكم اللو يلوم سرع زلو من سياتنا وشتا انترتينمنتون أنا وسيديو صباح نقو أبناي يوتيوب شانال عوي إتجاه متصاوت تسبيت نقبر الليو قالوا تبون نابزنا مدرك أدبي مالتيو ناب نمر عمل حكم السالتا نابزنا مدرك أدبي كنسكينا واتعيش نابزنا مدرك سنبو بمؤسسة تحكم هاي دراسي فيلم قوال في توراري منسي علي ملاهي ولا مولي وانتباه اسبانيا تفيلتو مانن اجوكم زلوم كنتبت حمد على كفاءة الساعة صباح نقود أمر الساعة تقالي عبز بالتسبيع بسنة زلوم دايركتر من فيلم قوال في توراري تقاي تفر كمون وانا كيسرح ويدما خشتا انترتينمنت ميرون تغلاي نابزنا مدر يامي فيلم برودكشن هوانا بدو مساسنا مدر خير ربنا مورال بدم بابنا بزو بدم بابنا هراي
داري يغنيلنا قعدس بلكم كنبل نفتو كنا تباب حجازي أبو حديو دلاي أدم أبو زهيو سرحي أول بتمسسل أبو حديو بدفرة أديقا أبز سرحلو إنما حجازي زيبلو هموت بينهم يوم ناس سرحزي بدفرة سرحوز اللومو كاتسالتي سرحتنا ون نعم بونخلو عبي مجدي عبي بايتا ناتاتحون مجدنا غفتو تنازلو مسكانا يقبوهم حزون قداما يمعرفوا يدما كفلي حدينا أبو عسد غطق فلات زنبرا بغلال لما عندنا من الأمر قبنا سنة نمبر كانت سالس حتى ما معبيلون خيرون أبقولهم كوني زقباء ملاتلايو قداما يمعرفوا عزو نمر أي وعب كعكم نبلنا كابتوم نتسرحتي بحبار سلسرح مالتيو سرعو زنبرو حدا وكيلوم نزي سلسرحات مرأة مغنيات مقبال حساب قلتلنا حدا غباتهم كاب 4 يوم حدا سد الله مالتيو حساب كنت سمعنا مورال كابغاتكم بعلي كحسب نياتو نايت برينا قوقا خعب إنه استمع عزينا لنا لما فيلم دار على خلنا بمواد كلنا بتعبي وشتي يحسبني كاو بمقصد زناتي حسب لا تبقى كيريو كم زيلا أخذ درجة زبون مسحيو بتعبي تحوسي وصلني يقول بتعبي زبسكت سلسي كلنا نحن تقرينيا قوقنا كعبة خلنا نحن بعدنا نعبيه كلنا نحن تجارها كمان نمسون من جديدنا سلسي بس مثلا تملكات أي وحده ولا كهتقول تقرينيا نحن عبقى كنسعي أبتي حملة السجلو ناي كنت بحسرته نحن بعدنا كم زيجنا كلهم صخون كلا لنا مالتي سلسي بتعمي أفضل درجات صحيح بتعمي تحوس يغني اللي بتعمي زبس ليتن كثرنا لغمو مس بزوج دخام مس بزوج سعري مس بزوج سعبيت ناتمغرو أبو باهل قام من نتن نايز قبابي ذهب فيلم يسرعون بحوار بينهم لتا فيلم والكتاب على جمهورنا نبزي نبتلع تذكر بأخبروت زي محسن مالك نبزي قولنا بغلطة فيلم والكتاب أبزي أبكتب عشان ناس هوتيل أفريقيا باللي نمرق لنا مالتيو نود ما كجمهورنا ناي كبري الدماء تكاشنا تقعيد كباقتكم فيلم والكتاب دراسي علي ملاكي دايركتور تسكاي تافرن بروديسر كوشتا انترتينمنت يامي فيلم برودكشن بحبر بقلي أمريكا لنا غمينا تمغز بلا تعيفوني نجبتنا لنا قطري حدا جمارو أب جمارو دمار ويدما أم جمار دما تزل عليه برا ويدما عود مززان ويدما زحش سرح مسرح سلازي سرح زي تجمير له ببوان دما كلنا معنا يونا كجيلون تبو بايتا أتبهيو لعلو كلكن توم سرحتي أبزي تواليدو كريو ملو أمودا تاريخي نتوم سرزلون كلاي كفار ويدما خفل غلطة كما يكدالو خمزلومون كباقاتكم بركت زبال حسابات بوزدو بتسفاي تفاي خمزلو حشوكو يلمن اللومو حزوين بعد سبلكم كبلفتو كم تلمود ناي كنت ببسرحتنا نسمعو بينها ويخار ما عوض بزحوان أي كمز قبنها
ስለዚህ ብፍላይ ድማ ነቲ ባህላዊ ትሕዝቶታትና ኣስሚዕካ ካብ ኣለባብስኡ ግዜ መዲብካ ካሜራ ኣሎ ናይ ኤዲቲንግ ስራሕ ኣሎ ብርክት ዝበሉ ካልኦት ወፃኢታት ስለ ዘለዉ ብዝተኻእለ ዋላ ብዙሕ ሰብ ተዘይሃለዎ እዚ ካብቲ ዘለና ነታ ካሴት ሓደ ክልተ ሰለስተ ኢልና ክንገብሮ ዝግበአና ድጋፍ ተሃልዩ ድጋፍ ጌርና ብቐጥታ ትምሪት ክንቅፅል ኢና ማለት እዩ ስለዚ ኣብ መንጎ ስለዝኣተና ደጊምና ደጋጊምና ቅሬታ እናሕትትና ነታ ካሴት ነዚ ጓል ፒቶራሪ ፊልም ዝሓዘት ናባኻትኩም ብመልክዕ ጨረታ ክንፍለ ኢና ማለት እዩ ነታ ካሴት ዝሓዝክን ናብዝና መድረክ ክዕድም እየ ካባኻትኩም ድማ ድልውነት ክሓትት እየ ማለት እዩ ናብዝና መድረክ ብሞራል ንቕበለና هاي قال في توراري يعني لا نعرفها ما بقسي بر حمش تميتيا كابتن نفتو على بزحة يقولنا بزلنا حدا بتسلسل لابتو تدي استفلا لي وتايت فلاي سنة ساعات نايمر أبغى تحكينا خلي سنزي كونس إنه ممكن سنزي من سنة ساعات مرة أصل زمايل بر حمش تميتين لنا ما بقسي حدا بتسلسل ناولنا أبغاكم فنو كنتري لهم تربط أبغاكم زرع الله موالد أسمعكم سحب بيكم نابس لنا إن كانوا تساوي كالي بر حمش تميتين فلنا لنا قال في توراري بأمر الدنيا سسرحة تواصل قال في توراري نوقف بيننا لنا على خمسة سنة من الناس توصلنا كابو حلول بالكاف سنسكال كي يدري نتقنبي لخالي معرف قال في توراري كمي نحجزهم كمي قالوا تفيديو حجز أبزل رشد حيكون بيجون كن بكفهم نحجزون كنا نحوهم كم زكبا عملتنا يكون بر أحسن ساعات مرة أحسن زلنا حد بتسلسل توصلنا كن كيف زل أكاد حلي ويبسطي ويبقال عدنا بعضكم فينا جرتا حد بته فينا لنا ألنا له نغسل لنا حساباتكم هذه نفنو قبلنا حسابنا بقطع نفتكر بحاجة نباتي دقيقة دقيقة من حدثنا هنا نتوقع نازلنا ومسلم زوالين لحال سبت توصل زي بمالتي مو الغتر هذا كابتن ياسو بنتلتا بتموسى شوعتا بتمر ولا الأولى ولا الأولى بنتلتا بتموسى شوعتا بتمر بر شوعتا بتمسنا بر شوعتا بتحلل علنا له هراي ملو برنا ماشو بر سلسة بتموسى بر حلشة بزينا لنا ولا الأولى تراسي ملو برنا ماشو عايزين أنا مسكين برسالة سبيت موسى حاجة شبه مسكين لنا ملوك بالهاي ماشو بر حاجة حدا علنا له زعمنا حدا بتصل السنة ولنا ملقاف غيرنا نزوم كينتنا نزوم حواتنا نزوم تواساتنا بتوبة عبي تراس نزلوينا حدا بتصل السنة ولنا نتصلنا دراسي ملوك بالهاي ماشو أبتزنا بلا برسالة سبيت موسى بر حاجة مسكين لنا بر حاجة في قوان في توراري بر حرشة حدا ملوك برهان ماشو بر حرشة كلتا دراسي ملوك برهان ماشو منسي أبراهان لي نقاسي بر سلسة بيتي موسى شحر سلسة بيتي بسكنا لنا مرة لاونا بر حرشة سلسة بيتي منسي أبراهان لي نقاسي علنا له قال في توراري بر شحن سلسة بيتن حدا منسي أبراهان لي نقاسي بر على شحن سلسة بيتن حدا أبراهان لي بر شحن سلسة بيتن يمنحلو شحن سلسة بيتن منسي فريزر بولانو بر حموش تبيتي بموسى شحن شومان بيتن بسنا لنا فريزر ورقة جهل شومان تبيتن بحرنا أبو جمال بحر الميترانيان أبو السلام أبو الحلوس زنوبة حواليو أبو الزريع من الفضون استخدام يسرح السنة في طاميو
عجبهم يلو تمارسنا بتاعتها بتقطعوا بحرنا ياسو بركلتا من الموسى كلتا شبر بزينا لنا مرة أسكا كلتا شبر لنا بحرنا ياسو نغزل لنا بركلتا شبر حاجة بحرنا ياسو بركلتا شبر لنا بركلتا شبر حاجة film quality Taurari darasi Alai Sagai mereka Alai Malahi director Sagai Jafar producer Posta Entertainment Yami Film Production Fahabar Bemuhan Mata Hasil Nona Bahatum Bukan Cerita Nafil Menailam Bahrinya Yasu berkelintas di mana Manusia Asfahalle Kadresa Abdus Nabara Berselesai Ibu Musa كلتا شحن 3 متر ورا البعض ورا السن ورا البطولة بغطانا بغطانا بدينا أبدي بهلنا أبدي كلامنا أبدي كلامنا سسحت بدون بسفار اليوم ننسى الناس سسحت في نظام البطولة كلتا شحن 3 متر حدا كلتا شحن 3 متر حدا هلا نادو لنا وكيل أفريقيا برا على الشيخ بمستقبلتي 3 شحن 3 متر بسنا لنا وكيل أفريقيا لذيذ مساحات برا على المساحات في الأساس نسبة للناسي بمن سنة عينها لكن كمان كمان معنا من زمان كان صبر على الكوارث كان وصل كان وش عاد زمان سنة كمان تعيش السنة والسنة يوم زعلوا سفراليو الصوتات كابون سريكم تحلو سفراليو درجة لو على وتحلو وكيل أفريقيا بنسبة بسالو توصلي بالحالة شيء وفي سالتا بموسى بر 3 شحن 3 متر بتكلم بر 3 شحن 3 متر حل وكيل أفريقيا كياني إترم سلامون هيوتي فيلم برودكشن هيفال زيها تقاسيت زيها أكتر عشر الناس ناسين على الغرفة بعير زترفع بمن بر 3 شحن 3 متر يا وشناينا أبتز لنا بر 3 متر بموسى 3 شحن 5 متر إبراهيم سلمون ولا نوم 3 شحن 5 متر على نوم راسي ملو برهان ماشو أبستمر علينا إحنا دوم سحتي كون أب زحمة الماء أكل ميتوم جنا أب كتساني أب حفظ لو سحت زمنا سريع سبح لنا زمن مصحف زمن سيرو خلوا سحتون أب كتساني أب كذا وبنزلوا مسحنا نفتحيو ما يسافر عليو ما يكلم إنسان كرب عليه كرب إنسان كون ما يكسسوي ما يدرو نقاط حل مشتى عبد الله وزكاة من جلس تمن سنة ثلاثة عتيلو مولي بر لتبيتي بموسى 3 شحن شو عتبي من الحلا ولا لا أرتيس بروجرام ماشو جلسنا جلسي بروجرام ماشو تمن سنة ثلاثة بمتو بر لتبيتي بموسى 3 شحن شو عتبي من الحلوانيكو بر 3 شحن شو عتبي من حدا بروجرام ماشو ولا لا وكيل أفريقيا أزمون تمارسنا بتجارتها بمتاو بر 3 متر بموسى 14 بسنا لنا ولا رسل أبو وكيل أفريقيا سمدات في وقتي توراري أبو وكيل أفريقيا أنا مريا يقولنا له وكيل أفريقيا مسكين تمارسنا بتجارتها سداتو بر 14 حادث علينا له بر 14 وكيل أفريقيا حادث وكيل أفريقيا فيلم والفيتورال كاميرا سناب تاعنا بلتاو بر 14 كلتا علينا له
14,000 كلمة فيلم والفيتوراني بر 14,000 هوتيل أفريقيا يمحلو بر 14,000 كلمة علنا نور فارسي أبراهام نجاسي تبرس أبتكر تابتكاو بر كلمة بيتي بموسى 14,000 كلمة بيتي ورعو بر 14,000 كلمة بيتي فارسي أبراهام نجاسي أبراهام نجاسي بر 14,000 كلمة بيتي حاضر علنا نور كان يودا كلو بر حركتي بموسى كان يودا كلو أبتكر تابتكاو بر حركتي بموسى 14,000 300 ودا كلو علنا نور 14,000 300 علنا نور بر 14,000 300 حاضر وين فارا وكانتو أبتكر تابتكاو بر 300 14,000 حموش كده وين فارا ورانو 14,000 حموش كده 14,000 حموش كده حاضر فارا علنا نور بريزر ملازم حزون تلسين أبتك لنا بمتاو بر 300 بموسى 14,000 شمون تميتر ورا سامي مالسي بريزر ملازم بر 14,000 شمون تميتر كلتا علنا نور 14,000 شمون تميتر كلتا تغسل علنا فيلم والكتوراني بر 14,000 شمال تميتن مارسي فريزر ملالم علنا نور يرجع أبراهام كاب أديس أبابا سلكي بمدوال نفقو قبوزلي أبقون نقوم اللقوم مساهم تزلو بس ببلغي بمبال بر 300 حمش تشحن حدا ميتن بس لنا يرجع أبراهام كاب أديس أبابا مرالبا يرجع أبراهام بر حمش تشحن حدا ميتن حدا يرجع أبراهام حزون كاب أديس أبابا فقالوا جبر يوحنس بر حمش تميتين موسى أبتز نبلا حمش تشحن شديش تميتن فقالوا جبر يوحنس مرالبا كاب أديس أبابا علنا نور حمش تشحن شديش تميتن حدا بر حمش تشحن شديش تميتن حدا فقالوا جبر يوحنس أرسيما تغلي كاب كتما مغلا سلكي بمدوال بر حنشه موسى شديش تشحن شديش تميتن بتكلم ورانسا بر شديش تشحن شديش تميتن أرسيما تغلي كاب كتما مغلا علنا نور كياني إفريم سلمون حزون تمليسو نابتي جرتا بمتاو بر حركة موسى شديش تشحن شوقات تميتن هيوتي فيلم برودكشن ورانبا شديش تشحن شوقات تميتن بر شديش تشحن شوقات تميتن حدا علنا نور غطر لنا فيلم والكتوراني بقانقا تقرينيا دراسي علاي ملاغي دايركتر تسقاي تافرن بروديسرات كوشتا انترتينمنت كمون يامي فيلم برودكشن بحبر كوان أبزي أب كده ما شرنا سلاسل هوتيل أفريقيا أمريكا نو تي ستونايت فيلم كلم براينا تي استمرنا كاسيت ويدما سيدي بمركز جرتنا بقت نبلنا نركب برش دشاشين شو حتى ميتن كياني إفريم سلمون يمرح له برش دشاشين شو حتى ميتن كلنا بسحنا لنا والكتوراني يرجع أكدهم بسلكي كاب كتما أديس أبابا بر كلتشح بموسى تشعتشح بزحنا لنا بدف دفانو نملعيادو علنا دو سلك ندول نزرانب نغزر لنا يرجع بر تشعتشح حادة يرجع كاب أديس أبابا بر تشعتشح نمرعيو كمون كياني داناي ود أكلو ثمن سناب تجارة أتيلو
ملقت اللو عم تمساسالي عود سنزل لومبر جنا قبتهم سلاح زي بلو من سياتيو جن متو بعد أكل الله خبرنهم أب كوشتا إنترتينمنت تمساسالي سلاح لنا بوجناون كلا جزاي كوميدي تاموجوجو زون تمساسالي كوميدي تخدنا لنا مرزا وزترث بنتو بعد ما لما نكبروا مبال بر حرميت الموسى تشعت شحن حرميت ودا قالوا ورا الأبو بر تشعت شحن حرميت بر تشعت شحن حرميت كلته بر تشعت شحن حرميت كلته ودا قالوا على مالو بر تشعت شحن حرميت نغزل لنا فيلم وان في توراري بقاقوا تقرينيا استسرحن أب كبابينا من نببرو كبابينا تاي مسل كل جابيلو زرقي بحلوي أكدنانا أجايز أنا تاي مسل كبرما نقد سالي تخرج زكبر اللون تاريخات ولنا كاتتين نقد سالي بس مسرحة المسرح أب كينزل ليو ريتو تاتك ما كاتتو أب كلاي معرف نمر غابينا نتا أب كدماي معرف سنبرت نبغاتكم اللي بنوازلنا برتي عتشحن حدا ميتن حدا ودا كلو صبر علنا زيكاتنا جنا أبيت لزلنا وتبانا بحلنا زريا ملس لما عدنا من رقات جنا بسحنا جز لسترفنا أب السفر عليه ناي سدت كوابتات يركبوا أب هجرة سوري عربية وينما سعودي تركب حفتنا نأستي برهان السلمون أبقونهم اللهو برتو علي دك شرت عنا تمكرات سرحتهم ون بستفر علي ميدياتات نكاتاتو لينا نقتال دما كتقبز لي بعالت ملو تسفايت مبال برهان السلمون كاب السعود عرب رياض بر حموش تشح موسى عسر 14 شبيش غميت هلا برهان السلمون بر حموش تشح موسى عسر 14 شديش تميت نبزلنا لنا بر عسر 14 شديش تميت حاده يرجع أجدوا محزون بتمساسالي بسلكي كاب كتما أدريس أبابا تمليسو نسال ساي زور وين ما نسال ساي أوان نبتي جردا بمتاو أبتزنا برا بر حدش موسى عسرت حمش تشحن شديش تميت البسنا لنا يرجع أجدوا كاب أدريس أبابا بر عسرت حمش تشحن شديش تميت حاده يرجع بر عسرت حمش تشحن شعت تميت حاده علنا له بر عسرت حمش تشحن شعت تميت كلته علنا له هاي فال بعدي زوز نازل لما انجنر حبتوم قبر ميكائيل أبتزنا برا بر حمش تميتي بموسى انجنر حبتوم قبر مدهن يغريتام أبتزنا برا بر حمش تميتي بموسى بر عسرت شدش تشحن 4 تميتين بس احنا لنا ورا نسكن والله بر عسرت شدش تشحن 4 تميتين انجنر حبتوم قبر مدهن بر عسرت شدش تشحن 4 تميتين حاده علنا له بر عسرت شدش تشحن 4 تميتين كلته انجنر حابتون قبر مدهن دراسي فيلم والفيتوراري منسي علي ملاقي نجيب سويت جزء حين يعزر كبر زغاسيت بر كلته ميتين موسعين له بر عسرت شدش تشحن شدش تميتين بس لنا علي ملاقي مرالبا نجيب سويت يزوسنا سلكي ناف سلكي جزء حين يعزر كبر يبلغالو دراسي فيلم والفيتوراري علي ملاقي بر كلته ميتين بموسع مالتيو بر عسرت شدش تشحن شدش تميتين حاده مرسل الغالي تغيد دون سلكي جزء الخمسة ويتكسر تحور
علنا دو ومن زبزح أرتعا أبتي رجيز كيو زلخي مريت تفتين تايكون ببلن سبحان الله تاريخاوي بوتا أب حقفن أبتا أسر كيا جغانو بختام زنبرت تاريخاوي بوتا حقفن كبابي تغريت مو ناو غزا حزي يعزر كبير يبلنا له بر عصر تشدش تشحن شدش تميتن كلتا تغيد دمو تغيد دون زل كي غزا حراي علي ملاهي دراسي فيلم قوان فدوراري بر عصر تشدش تشحن شدش تميتن كلتا علنا دو بر عصر تشدش تشحن شدش تميتن تغيد دون قمصاويت غزا بر عصر تشدش تشحن شدش تميتن كوميديان ودا أكانو تملسنا بجرتا بمتاو بر حدميتي بموسخ عصر تشدش تشحن شوقعت تميتن ودا أكانو كوميديان ودا أكانو مورال با مورال هبل هايفال أبشري أتدرف واسكاس اللان يملنا لودا أكانو فيلم قوال فدوراني بر عصر تشدش تشحن شوقعت تميتن حاده ودا أكانو وصلنا علنا له بر عصر تشدش تشحن شوعة ميتن كلتا يرجع أقدم كاب كتما ديس أبابا حزون تمليسنا بتجارة بتاعه أبتزنا برا بر حدش موسى كاب حزن دحر بتجارة دليل هاليون شحن كاون العلن لكن بتجارة اللي إلنا له نسال سوي من ربعي ونزات زلو يرجع أقدم كاب ديس أبابا بر حدش موسى عصر تشمل تشح بر علنا دور نبصنا لنا يرجع أقدم كاب كتما أديس أبابا والفي توراري فيلم بر عصر تشمل تشح حاده علنا دور بر عصر تشمل تشح كلتا تغيدو يرجع أقدم كاب أديس أبابا يوصلنا بر عصر تشمل تشح كلتا بر عصر تشمل تشح خلاص يلا أكلهم يا الله كلهم أبطال الجملة وكلمت أهلنا سووا علينا مصري سابنا المدة عصر تشمل تشح زبلنا يتسابقكم دماغ زبلهم ورا الهبلنا كبرتي هبلنا السراداتي فيلم قال في دوراري أو تصادفتم مع كلاتون كامل بينا نبسكن يغني لنا خبرتي هبلنا خبرتي هبلنا هيجتنا نمسوا بعثنا بغتالة نوصل يكبا فيلم قال في توراري أب قدام أي معرف ملء مريتا حزي بغتان تعزبتي كتزرق حياة مالتيو تعزبت كتزرق حياة مالتيو غنيلنا أب كان أي معرف يراقبنا كوشتا انترتينمنت كل كذي سرحتنا تغتاتلو أب يوتيوب شانلنا يبلكم بتوسق دما قال في توراري فيلم أب DW انترناشنال تلفزيون ون أباقاتكم نمثلناو وعلى تأثير خمس اللغة بس لكم نفتو ناي مدلاو مغنيات مقبار يرجع أقدم لماركس وكيل واللمسي موديلاتنا أبزيم سلاس لزنا براون المسجد حتى أنا يركب سنسرعات نقبرينا مالتي ببزلنا يغينا مورا الهبلنا يرجع أقدم كبات دي ساباتا مذكرنا وصلنا يتوكالي ماركس اللمسي مورا الهبلنا سكن مورا البا موديل سابا نجاش تكون موديل مهدر بينه نايلو معمد ناي ميس شرف تشحن عسر تغلتن دفعت وانا درتي